السلام عليكم، كي راكم اخوات؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ الحمد لله يا ربي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير كاع ملاح. عيد سعيد ان شاء الله للجميع وعواشركم مبروك ان شاء الله. راني نوجد ان شاء الله في البركوكس نتاع يناير ولا الناير كيما نقولوا حنا، نقولوا الناير كيما نقولوا اسقاس امقاس. لا ما نطقتهاش نيشان ما تضحكوش عليا. هيا خوتنا وخواتاتنا زواوه، غادي نحتفلوا معاكم كما كل عادة كل سنة. ولفونا والدينا هاد العادة، كل عام نديروا الناير، كبرنا فيه وكي قال لك مازلنا نديروه لوليداتنا باش ان شاء الله من نهار كي يكبروا يتفكروا هاد العادات وهاد التقاليد تاعنا ان شاء الله. راني دايرة هنايا البركوكس الشيرات، هيا هنايا البركوكس، راني دايرة زروديه، راني دايرة اللفت، راني دايرة البصله، طوماطيس تاع الحبة، طوماطيس تاع قوطي، راني دايرة الهريسه، دايرة الثوم ويا ربي والاخر الكرافس والقزبر والحمص. نخلو القدرة تاعنا طيب ان شاء الله، وباغي نوريكم المشتريات تاعنا ان شاء الله اللي شريناهم للاحتفال ان شاء الله. اخواتي هما المشتريات اللي شريناهم. شريت المكسرات، السنة راه غالي شريت اخواتي، الله المستعان. قال لك مداري نجيبو ياسر وسنة، الحمد لله يا رب العالمين، الله يجعل البركة في القليل والله يجعل الخير يا ربي. هنايا تاني عندنا التمر، هنا عندنا حبيبات حلوة للبز نفرحوهم، وهنايا عندنا تشين، ومازال ان شاء الله باذن الله غدوه ان شاء الله باغي ندير معكم اطباق ان شاء الله. ايوا وباغينا ان شاء الله نشاركهم معاكم ونشارك معكم الاجواء اللي ان شاء الله. خواتاتي كما قلت لكم ان شاء الله غدوه باذن الله نشارك معكم اطباق تاع غدوه. شوف شنو ندير، كش بغرير ولا سفنج ولا مبسس ولا حاجة تقليدية ككل عام كل سنة، كيما ولفونا والدينا وكيما توالفنا حنا تاني ان شاء الله. ماذا بينا حنا تاني نولفوا وليداتنا هاد العادات وهاد التقاليد. شوفوا الله يجعل الخير والبركة. هاد الحلوة قولوا غير البز سمي ما حنا كي قال لك سمينا هكذا ونخونوا حبه حبه ناكلوها. الله يجعل الخير والبركة ان شاء الله. ان شاء الله خواتاتي هاد السنة الجديدة تدخل عليكم بالصحة والهنا والخير والبركة ان شاء الله. وراه قريب رمضان ان شاء الله، الله يدخل علينا بالصحة والهنا يا ربي، اللهم امين يا رب العالمين. خواتاتي ان شاء الله نتلاقوا. هو جواد ولدي راه يقول لكم هذاك راه يشوف غير في الحلوة، راه يشوف في الالوان، هذا ما راه يشوف، ما يشوف لا هاك لا هاك، راه يشوف غير في الالوان، هذا ما كان. الله يحفظ لكم وليداتكم ان شاء الله وليداتنا اجمعين. ان شاء الله عواشكم مبروكه كما قلت لكم قبيلة. ودوك من بعديها نوريكم ان شاء الله بركوكس كي نطحناه وكي نطيبه ان شاء الله باذن الله، وان شاء الله نتلاقوا من بعد. وتاتي هنايا بعد ما طاب البركوكس راني صفيته اللي هاد الليدام كيما هكا. وهنايا باغي نطحن هاد الخضرة تاعنا ان شاء الله، واللحم راني قالعته منا من بعد نفته ها هو. وهنايا عندي الحمص طايب، من بعديها كي طحنت كي هنايا صفيت الخضرة تاعنا نرمي هنايا. دوك هاد الخضرة كي نطحنها نرميها ان شاء الله، نديرها هنايا ونعاود نولو باش نفورو مع بعض البركوكس. شوفوا خواتاتي هنا البركوكس تاعي راني غسلاته، غسلته 3 خطرات، حكيته مليح. شوفوا راه ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا وهنايا باغي انا نفوره، ندير له شوية ملح وندير له شوية زيت باش ما تلصقليش الحبة مع اختها، ونفوره. يعني درت له الزيت، ها هو الزيت راني دايرته هاكا نخلطه باش ما تلصقليش الحبة مع اختها. ومن اختي تشليه مبتدئات ديريه في الكسكاسي ينشف لك يقطر لك كاع، عدا ولي فرغيه كيما هكا في القصعه باش ما يتعجلكش وما تلصقلكش حبه مع اختها، يجيك مفرس كيما نقولوا، تجيك حبه مفرزه على اختها. وهنايا دوك القدرة تفورلي تتبخ لي كيما نقولوا، الماء تاعها يتبخ، ونولي نعمره في الكسكاس ان شاء الله. يعني عمرتها في الكسكاس الشيرات، دوك نديرها يفور ونعاود نولي نقلبه في القصعه كيفور ونحلوه مع بعض ان شاء الله. هاي الشيرات بعد ما فارلي هو عاد حامي، حلا غير هكا بيديا، ومن بعديها نخليه يهجع شوية ونبقى نرمي فيه في القدرات تاعنا تاع البركوكس. شوفوا كيجي محلول، يجي شباب، يجي ما شاء الله. شوفوا خواتاتي هنايا راني رميت البركوكس تاعي، ها هو ها هو. شوفوا واحد الريحة راه طلق الشيرات، الله يبارك ما شاء الله. زدت المرقه تاعنا تاع البركوكس ال bouillon، زدته شوية طوماطيس، زدته شوية صوالح اللي خاصينه، زدته الهريسه، زدته الحر الكحل، زدته شوية مشايخه، حنا نقولوا مشايخه منا واللي جوايه من هنا كاين اللي يقولوا راس الحانوت، وزدته شوية عطور هكا كيما نقولوا سكينجبير، شوية قرفه مطحونه، شوية كركب، والفلفل احمر كيما نقولوا فلفله حمراء. هادو هما اللي زدتهم له. ها هو الحمص تاعنا اللي كان طايب ورميته عليه، وهنايا نخلوه يطيب يطبخ ويعقد، ونعاود نفتو داك اللحم ان شاء الله، ونوريه لكم ان شاء الله جاهز في القصعه تاعنا ان شاء الله. راكو عارفين ام جواد باللي تبغي الصوالح في القصعه، كي تشوفوا القصعه تاع ال inox عرفوا باللي ام جواد. اي خواتاتي نتلاقاو من بعد. خواتاتي هو البركوكس تاعنا حاضر ناظر، شهيتكم في الجنة حباباتي. هو عاقد وجا حار ما شاء الله. هو الحمص، وهذا اللحم اللي فتته شتته من الفوق، وهادو العروق، هادو الحشايش كيما نقولهم حنايا من جهة الغرب، العروق كيما نقولوا الزعتر بوزفور، بزاف صوالح فيهم هذا العروق، ملاح دواء كيما نقولوا. خواتاتي كان هذا هو البركوكس تاعنا تاع اليوم، وراني من درت لهم شوية مبسس باش تقهووا حشيه، وان شاء الله تاني باغي ندير لهم شوية بغرير، دوك تاني نصورها معكم ان شاء الله. خواتاتي ما تنساونيش بال j'aime والاشتراك، ربي يحفظكم، ربي ينوركم، الله يعطيكم الخير ان شاء الله. راني درت في القصعه، كي قال لك، على اللمة العائلية، الله يعجلها نعمه دائمة يا ربي يحفظها من الزوال. الله يعجل ان شاء الله كاع كيما راكو تلتموا ان شاء الله يا رب العالمين. ان شاء الله كاع اللي راه كي قال لك مفترقين يولوا لبعضياتهم ان شاء الله، والله يحنن القلوب على بعضياتهم ان شاء الله، اللهم امين يا رب العالمين. خواتاتي هو البغرير اللي درته، شوفوا كي جا، شوفوا كي جا، جا ما شاء الله، جا خفيف. شوفوا اللي بغات الوصفة راني دايرتها في القناة، تدخل ان شاء الله تشوفها، مرحبا بها. ها هو مع العسل، العسل تاني صنع منزلي، تاني راني دايرتها في القناة. شوف الذهب ومع هاد المبسس ان شاء الله، ونتقهووا ان شاء الله كي قالك بالصحة والهنا، ولا لا كي قالك يحل ايامنا وايامكم ان شاء الله، يزين ايامنا وايامكم ان شاء الله. خواتاتي دوك نعاود نوريكم ان شاء الله الاجواء نتاع يناير، من نبقوا نقسموا في المكسرات وديك اللحظة الزينة الشابة. هيا خواتاتي من بعد. هيا هو جواد، رانا نكبو فوقه الحلوى خواتاتي، ونزيدو نكبو فوقه المكسرات. عندنا هذه العادة اللي يكون صغير في العائلة يديروا في الميدونه ولا في القصعه ويفرغوا فوقه هاد المكسرات. هذه هي الاجواء نتاع ام جواد في دارها في العام الجديد، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا والخير والبركة، واللي مرض الله يشافيه خواتاتي. العقوبة العام الجاي ان شاء الله. خواتاتي كان هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، تهلاو في رواحكم، في صحتكم، وفي وليداتكم ان شاء الله. بقاو على خير في فيديو واحد اخر ان شاء الله. سلام.